بالحلقة الأولى من مسلسل العربجي، عبدو العربجي بيحمي خان أبو نوري من الحرامية، وبهذا الوقت بتكون الناس مجتمعة ببيت أبو نوري، وأخو أبو حمزة بيكون موجود، والخانة مدرية بتأمر ابنها حسن إنه يراقب عمو أبو حمزة، بس ما تحرك من مطرحه. رح يتحرك. وبيدخل المغسل للغرفة الموجود فيها أبو نوري، وبيقوم ببصمه على أوراق فاضية بأمر من أبو حمزة. وهون بيدخل العربجي العزاء وبإيده في كيس مصاري وسندات، وبيقول له أبو حمزة شو رأيك أربك مني وتصير واحد من زلم كبير النشواتية؟ عبده بيجاوبه وبيقول له كبير النشواتية مات. شو رأيك لك يا عبدو أربك مني وتصير واحد من زلم كبير النشواتية؟ هون عبده بهين أبو حمزة وبيقول له قد ما صرت كبير أنت بنظري صغير. أنت طول عمرك رح تضلك بعيني صغير، وبعمرك ما رح تكون كبير. أبو حمزة بيتهم عبده العربجي أمام الجميع بسرقة أخوه أبو نوري، والخانم بتتدخل بتوقف عبده من إنه يضرب أبو حمزة. بيقول له العربجي كرمال الخانم لساتك واقف على رجليك. كرمال الخانم لساتك واقف على رجليك. والخانم هون بتقول لأبو حمزة أنا بعتت عبده ليحمي الخان منك ومن كلابك، وبيقول له حكيك ماله أساس. عبده أنا اللي بعته منشان يحمي الخان منك ومن كلابك. بيقول عبده رح جيب لك راسه لجراح، الله نفذه من الموت بس لحتى يفضحه. هون بيدخلوا رجال أبو حمزة وابنه على بيت العربجي وبيقتلوا زوجته بالغلط. حمزة بيقول لشومان فوت لجوا وجيب حرام أو بساط اللفة فيه، وبعدين بتنظف الدم وما بتترك أثر، وبيتآمر هو وهرايسي يجيب بقجة ويضب غراضه كلهم، وحمزة بيسرق خاتم مرت العربجي. وهون رح نشوف الخانم عم تقول لأولادها إذا في حدا بده يلبس العباية رح يكون حسن. نوري بيعترض لأنه هو الكبير وبتقوله يلي بقوله هو يلي بده يصير، وإذا في حدا بده يلبسها فهو حسن. وهون أبو حمزة وابنه بيقتلوا جراح حتى يخفوا الحقيقة، وبيقوله دفنه اسمه إيدك أخدت على الدفن. دفنوا له هذا الثاني اسمه إيدك أخذت على الدفن. بيرجع عبد العربجي على البيت وما بيلاقي مرته، بيصرخ على أولاده وبيسألهم وين كانوا. بتقوله زهرة جيت أنا وأختي ما لقيناها، ضابة بقشتها ورايحة ودورنا بكل بيت بالحارة ما لها أثر. وهون المختار بيلبس العباية لأبو حمزة وكل أهل الحارة بيوافقوا. يا عيني يا عيني. لا إله إلا الله. بسم الله يا بسم الله. وبعد ما طلعوا من التعزية أبو حمزة بيقابل عبده وبيقوله شو ما لقيت جراح؟ بيقوله لا والله ما لقينا، بس وحياة من لبسك هالعباية اللي مبهبطة عليك رح نلاقي. بس وحياة مين لبسك هالعباية اللي مبهبطة عليك رح لاقيه. أبو حمزة بيقوله والله علقت حالك علقة كبيرة، وبيقوله اسمع مني يا عبده تعال تحت هالعباية. اسمع مني ولك يا عبدو وتعال تحت هاي العباية. طالما أنت تحت عباية أبو حمزة النشواتي بحياتك ما بتنضام. بيقوله عبده لما كتافك تقدر تشيل هالعباية وقتها أبقى أعزم الناس لتحتمي فيها. بيقوله أبو حمزة رح تندم. لما كتافك تبقى تقدر تشيلها لهالعباية وقتها أبقى أعزم الناس لحتى تحتمي فيها. أبو حمزة بيقول لابنه حمزة بكرة الصبح بدي الخبر يطش بكل البلد، الكبير قبل الصغير. وتاني يوم ما بضل حدا إلا وما بيحكي على مرت العربجي إنه رايحة مع عشيقة، ونظرات الناس إله بتقهره. وبعد مرور 4 أشهر و10 أيام الخانم بتحبس بنتها زمرد بالغرفة، بتنبه على الجميع إنه زمرد ما تطلع برات الغرفة وإلا رح يجيكم وجع راس. إذا بدرى إنك طلعتي برات غرفتك بدي أذبحك بإيدي هدول. العربجي مع رفيقه جركس بيقول له فوزية صار لها 4 أشهر مو مبينة. بيقول له جركس شو الأرض انشقت وبلعتها؟ فوزية صار لها 4 شهور مو مبين لها أثر. والله شي بيحط العقل بالكف. شو الأرض انشقت وبلعتها؟ بيقول له عبده يا خوفي يكون هالنس أبو حمزة إله علاقة بالقصة. والله ما بعرف، بس يا خوفي هالنس يكون له علاقة بالقصة. وبهذا المقطع بنشوف أبو حمزة بدير الخان وبصير الزعيم، وبيجتمعوا رجال الحارة بدون ما يعرف، وبتقول أنا يلي لميت الرجال وأنا يلي بفض الجمع. وهيك بيكون ملخص الحلقة الأولى من مسلسل العربجي. أنا اللي لميت الرجال وأنا اللي بفض الجمع.
بتمنى تدعمونا بلايك واشتراك.